أجمعين وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. تمام نمازی ایک مرتبہ نماز والا درود شریف بآواز بلند پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. جمعے تو عید کا ٹائم کا مشورہ ہو گیا. ایسے مسے 7:30 رسول الاسلام صاحب نے جو پیر ہوتا ہوتا ہے. میرے انتہائی واجب الاحترام برادران اسلام، دوستوں، بزرگوں، بھائیوں، اللہ رب العزت کا کروڑہ انعام و احسان ہے کہ اس نے ہمیں رمضان مبارک کا آخری جمعہ جمعۃ الوداع دیکھنا نصیب فرمایا. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عاجزانہ التجا و التماس ہے کہ اللہ ہمیں زندگیوں میں بار بار رمضان دیکھنا نصیب فرمائے، اور موجودہ رمضان میں یا جتنے بھی رمضان ہماری زندگیوں میں گزرے ہیں، جو اس میں کمی کوتاہی ہوئی، یا اللہ درگزر فرما کر ہماری عبادات کو قبول فرما.